السلام عليكم احبائي، نتمنى تكونوا لاباس وفي احسن الاحوال، تكونوا مزيانين. اليوم جبت لكم عروض بيم ابتداء من يوم الجمعة 8 دجنبر. ان شاء الله هادو هما العروض اللي غادي تلقاوهم. ما تنساوش تضغطوا على داك الزر ديال like وزر الجرس باش يوصلكم كل جديد. لاول مرة يزور قناتي فكنتمنى انكم تشتركوا في القناة وشكرا لكم. هذه عروض اللي هي زوينة ان شاء الله غتكون من اليوم الجمعة المقبل اللي هو 8 دجنبر، عروض اللي هي جيدة وممتازة. واللي مجرب اي منتوج من هادشي ما تنساوش تكتبوا لنا تعليق وتشاركونا بالتعاليق ديالكم اللي تفيدنا جميعا وشكرا لكم. كيف ما كتشوفوا هنايا عندنا مجموعة ديال الاغطيه، اغطيه اللي هي باحجام مختلفة واثمنه اللي هي مناسبة هنايا عند بيم. غير هو اللي مجرب شي حاجة ما تنساوش تشاركونا كيف ما قلت لكم بالتعليقات ديالكم وشكرا لكم. هنا بالنسبة لاول حاجة اللي غادي نشوفوا معكم هي هذا الغطاء، هذا داير 149 درهم، الحجم ديالو مترو 96 على 2 مترو 15 سنتيم. اذا هذا مترو 96 على 2 مترو 15 سنتيم، الثمن ديالو 149 درهم. هذا الحجم ديالو 100 مترو 55 على 2 مترو 15، يعني صغر منه، دار 119 درهم. اذا هذا ديال شخص واحد والاخر ديال شخصين. هنايا ما تنساوش هذاك الزر ديال like وشكرا لكم. كيف ما كتشوفوا الثمن اللي هو جد جد مناسب 149 درهم. هادو اغطيه ديال الدراري الصغار ديال الاطفال، كاين ديال البنات وكاين ديال الوليدات. هادو فيهم ثلاثة ديال القطع، فيها الوساده وفيها الليزار يعني الغطاء ديال الناموسيه، غطاء السرير. اذا كيف ما كتشوفوا 199 درهم، ثلاثة ديال القطع. زوين عندكم هاد اللوين هذا زوين بالنسبة للاولاد، زوينين بالنسبة للالوان. شكي ديال البنيتات هنايا دايرين فيه الرمادي مع الوردي، والوليدات كذلك دايرين فيه داك اللوين زويون. اثمنه اللي هي مناسبة جدا. ما تنساوش تشتركوا في القناة وشكرا لكم، وتضغطوا على داك زر الجرس باش يوصلكم اي حاجة ان شاء الله واي تخفيضات نوصلها لكم لديوركم. ولا عجبتو اي حاجة، ولا عجبكم اي حاجة فسيروا استغلوا هاد الفرص. انا كيبانوا لي اثمنه جد مناسبة، اثمنه منخفضة، كيبقى غير على ال qualité ديالهم كي دايرة. ها نتوما اذا 149 199، اثمنه اللي هي زوينة بزاف، اشكال اللي هي زوين بزاف. هنايا غادي ندوز لكم هاد الاغطيه. هنايا هاد الفيطات اللي دايرين ليهم صراحة ثمن زوين، دايرين لهم 39 درهم كما كتشوفوا. الحجم ديالهم 50 على 90. وعندكم هاد الزربيه هادي اللي الثمن ديالها كان 319، رجع 259 درهم، مترو 60 على مترو 25. الشكل ديالها صراحة زوين واللوين ديالها زوين، 259 درهم. هادو هنايا كيف ما قلت لكم 50 على 90. هنايا دايرين هادي اللي كنحددوا بها، هي صراحة ما جاتنيش عملية لانها قصيرة، دايرة 79 درهم، 30 على 74 على 15. اذا العلو ديالها فقط 15 سنتيم، اذا غتكون قصيرة ماشي طويلة. الا كنتو جالسين وكتحددوا يمكن تحطوها فوق الطبلة ولا شي حاجة. اذا الطول ديالها 74 على العرض 30 على العلو 15 سنتيم. الثمن فهو مناسب للصلاح، غير هو كما قلت لكم راه غادي ديروها فاش تكونوا يمكن جالسين، لانه واقفين ما جاتش باش تكونوا واقفين. اذا كتبقى حتى هي الثمن ديالها رخيص. هادو كلهم عروض اللي هما مزيانين. اللي عجباتو اي حاجة واللي مجرب هنايا اي حاجة فيشاركنا بهذا الشيء هذا. وهدنا غادي نمروا لشي حوايج اللي هما زوينين بزاف. بالنسبة لهاد الطبلة هادي ديال التلفازه، من بعد ما كانت 1000 درهم رجعت 799 درهم. صراحة زوينة مقارنة مع الثمن ديالها، فهي زوينة، الشكل ديالها زوين. عندنا هنايا هاد المنظم ديال الاحذية داير 549 درهم، وعندنا هاد الخزانة هادي دايرة 300 درهم كما كتشوفوا. اذا الخزانة مترو و70 على 23 سنتيم. اذا مكتبه bibliothèque، الثمن ديالها مناسب وما كتشد لكمش البلاصة بزاف، في اي بليصه يمكن لكم تحطوها. هنايا كيف ما قلت لكم منظم ديال الاحذية داير 549 درهم. بحال هاد الشكل هذا كاين في ايكيا. واللي زوينة بزاف انا اللي عجبتني هي هاد الطابله هذه ديال التلفازه، فهي مناسبة وزوينه. هانتوما شوفوا عندنا فيها مترو و17 على 48 سنتيم والعرض 40 سنتيم. هذا ديال الاحذية فيه مترو 19 في العلو ديالو. نتوما وعندنا هنايا هاد الشموع هادو، الكأس الواحد ديال الشموع داير 19 درهم. صراحة اثمنه اللي هي زوينة بزاف ومناسبة، ويعني على قد الشكل ديالها. كنظنش انكم غادي تلقاو هاد الطبلة ديال التلفازه بهذا الثمن هذا في شي يعني بليصه اخرى، الثمن اللي هو منخفض وكبيره، يعني مترو 17 على 48 راه مزيانه. وهنايا هاد الشموع اللي هي معطره عندكم بالوان اللي هي مختلفة، شكيلات اللي هي مختلفة هنايا مزيانه حتى هي 20 درهم 19 درهم. وهنايا اخر حاجة اللي معنا هنايا في الفيديو، اذا هاد السلة، هاد القمامة، هاد السلة ديال المهملات اولا هادي ديال القمامة كانت ب 74 درهم، رجعت ب 49 درهم. اذا الشكل ديالها زوين صغير، كتهز 8 لتر كيف ما قلت لكم. اذا 8 لتر، الشكل ديالها زويون صغيرة اللي ما عندوش البلاصة فين يحط، تصلح يعني الطواليطات اولا المطبخ. اذا ما تنساوش تضغطوا على زر like وتشجعوني بشي تعليق زوين بحال وجهكم وبحالكم، وشكرا بزاف. وكنتمنى ان الفيديوهات هادو يكونوا عجبوكم من النوع هذا، لانني غيرت المحتوى اللي كنت عليه ديال الطبخ. وشكرا جزيلا على المتابعة، ومرحبا بكم في قناة ليلى المراكشي، والى الملتقى ان شاء الله. مع السلامة.